والله والنعم. مالك صوت. ايش حتسمعنا؟ قصيدة. يلا سمعنا القصيدة. عن ايش القصيدة؟ عن الوطن. والله يستاهل الوطن. يلا تفضل. يا وطننا دام عزك شامخ والدين سيرة، ما رضينا غير ارضك نسكن ونعشق ثراها، يا السعودي بس اسمك لا لمع في كل ديرة، والله انا اكبر من علىها من سناها، من شمالك لا جنوبك كل شبر في غيرة، لا عدلنا من حكمنا ولا نسينا من بناها، ايه احبك يا بلادي دون شك دون حيرة، كل عرق لا نشتت على مضي راسنا. صح لسانك والله. وسمعونا